السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. موضوعنا النهاردة عن ازاي توصل خراطيم الموجودة فيها حبر اوتوماتيكيا بدون استخدام اي عدة وبدون استخدام اي عدة يدوية. جميع الخطوات ديت متوافقة مع جميع الطبعات الجي سيريز اللي هي بدون شاشة. يعني دي ما فيهاش شاشة زي جميع الطبعات، يعني اللي بدون شاشة زي 2400 و 3400. احنا الاول شرحنا ان ازاي تعمل الخطوة دي عن طريق الطبعات اللي فيها شاشة. طب دلوقتي افرض الطبعة بتاعتي ما فيهاش شاشة، هنعمل ايه؟ اول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم هوريكم خطوة بسيطة، بعد كده نعملوها. زي ما انتم شايفين اهو، هنفتح بطن الطبعة عادي جدا، هنلاقي الخراطيم زي ما انتم شايفين، الخراطيم متوصلة زي ما انتم شايفين اهوت. هيحصل ايه؟ فانا لو طلعت العربية كده وشلت الكهرباء بتاعتها الاول طلعتها قدامي كده والخراطيم متوصله، فانا فتحت ديت بدون ما افتح فتحين التهويه كده بالطريقه دي كده غلط. بص يحصل ايه؟ الحبر فضى، الحبر رجع تاني صفر زي ما انتم شايفين اهو. بص الحبر بيرجع. طب وبعدين انا كده هضطر اجيب عده او اديها صيانه عشان اعملها. طب افرض انا دلوقتي واقف على حاجه مهمه جدا عايز اعملها، اعمل ايه؟ الخطوات سهله جدا. هنقفل دي عادي جدا. طبعا زي ما انتم شايفين الاحبار فاضت كده، ايه الاحبار كده فاضت، بس الاصفر مسمعين لحد دلوقتي حاجه بسيطه عشان هما كان فيهم حبر، فواحده واحده كل ده هيبيض. فالخطوات كالتالي، يلا بينا نروح للخطوات. هتشغل الطبقه بتاعتك عادي جدا بدون اي مشاكل من زر الباور، وننتظر لحد ما اللمبه دي تثبت. واول ما اللمبه تثبت زي ما انتم شايفين هنا ده الزرار اسمه زرار الستوب، هتثبت عليه صبعك وهنعد هنا 5 لمبات ورا بعض اوتوماتيك ونشيل صباعنا بعديها. ازاي؟ يلا نشوف. ثبتنا صباعنا اهوت، يلا نعد. ادي 1، ادي 2، ادي 3، ادي 4، ادي 5. شيل ايدك. تبص هنا الخراطيم هنا هتتملى عادي جدا، هترجع لمستواها العادي اهي. ملاحظين الحبر بدأ يمشي. العملية دي هتقعد معاك ما يقارب من 5 ل 10 دقايق. تمام. لو انصحك تاني حاجة انصحك بيها ما تعملهاش كتير جدا عشان هتسحب الحبارات اللي موجودة في الطبعة. طبعا ده الامر طبيعي، انا فاتح باب الطبعة عشان بس اوريكم الدنيا ماشية فيها ازاي، لكن انا المفروض ما افتحهاش، بس انا بوريها لكم عشان بس اوريكم الخراطيم الحبر بيمشي في الخراطيم ازاي. اهم حاجه ما تعملهاش اكتر من مره في الشهر عشان ما تدخلكش في عطل اسمه 5B00 وتخلص لك الحبر. زي ما انتم شايفين اهوت، تستنى لحد ما اللمبه الصفرا تثبت. او عندك الاصفر اهو بدا يتوصل، وعندك الاحمر بدا يخش فيه، وعندك الازرق هيبدا يخش فيه دلوقتي. كده تقدر تطبع من الطبعه بتاعتك عادي جدا بدون اي مشاكل. وبرضك انصحكم نصيحه اخيره، محدش يكتر من الطريقه دي الا في الضروره او مره كل شهرين عشان ما تخلصلكش الحبر بسرعه جدا، وما تخلكش في عطل 5B00 تضطر تعمل لها سوفت وير. وما هنصحش ان حد يفتح العربيه من جوه زي ما وريتها لكم، اللي يفتح دي الاول ودي الاول. يعني يفتح اول حاجه الخطوه دي ويفتح ديت وبعد كده يفتح اللي جوه. لو عمل زي ما عملت جوه الحبر كله بيرجع تاني للتنكات. طبعا لو انتوا عايزين تعرفوا الطبعه اللي هي بشاشه ازاي بتتعمل، فهو في دلوقتي موجوده في الاي اللي ظهرت فوق الفيديو دلوقتي ديت. جميع الخطوات دي في الطبعات الجي 2400 وجي 3400 عشان هم من غير شاشه، لكن 2411 و3410 و3411 فانا عامل لهم فيديو قديم هحطه لكم في الاخر، والاي اللي ظهرت من شويه. فهنستنى لحد ما اللمبه الصفرا دي تثبت وتكون العمليه خلصت، وان شاء الله يكون الفيديو سهل وبسيط عليكم. طبعا بعد ما خلصت المهمه بتاعتها اللي هي ما بين 5 دقايق ل 10 دقايق، لقينا طبعا هنا اللمبه الصفرا ثبتت. عايزين بقى نطبع تيست. زي ما انت شايف هنحط الورق بتاعنا فوق عادي جدا ونطبع تيست الوان. هنعلق صباعنا على زرار اسطوبه برضك، بس هتنور نور واحد نفس النور ده مره واحده. يلا ثبت صباعي اهوت، ادي 1. شيل ايدك. تنتظر بقى الصوره بتاعتنا عامله ازاي.
زي ما انتم شايفين اهي جودة الطباعة ممتازة جدا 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 زي ما انتم شايفين. حاجة أخيرة حبيت أنوه عليها، وهم حاجتين مش حاجة واحدة. أهم حاجة ما تعملش خطوات دي كتير عشان الأخبار بتاعتك ما تنقصش هنا. تاني حاجة ما تعملش كتير عشان ما يظهرش معاك عطل اسمه 5B00. أتمنى الموضوع كان عجبكم. مستني أي استفسار لكم بخصوص طباعات كانون. كان معاكم أحمد السيد من قناة كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.